شو قدومي، شلت الحفوضة؟ لا. لا. لا، لازم تشيل الحفوضة، خلص ما في حفوضة اليوم قدومي. No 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 حفوضة. حبي كمان بدهم. وقدومي عم يبكي على الحفوضة، واحنا ما فينا نحط له حفوضة نهائيا. خلص خلصت الايام الحفوضة، رح يروح على المدرسة قدومي. مو المدرسة قالوا لنا لا تجيبوا قدومي إذا حاطط حفوضة. ما بدك تروح على المدرسة؟ ما بدك تروح؟ قدومي قدومي لا تبكي قدومي، شو بك؟ شو بك ماما، شو بك؟ لا ما في حفوضة خلاص. لا ماما انت صرت كبير. شو مامي؟ تصير دولفين؟ لا ماما ما تصير دولفين، بس إذا حطيت حفوضة تصير طفل مو منيح، يقولوا شو، يضحكوا عليك الأطفال، يقولوا شو قدومي كبير وحاطط حفوضة. لا قدومي خلاص حفوضة ما في. قول لها يلا، قول لها bye bye، قول لها bye bye حفوضة، قول لها bye bye، خد قول لها bye bye، خد قول لها bye bye حفوضة، قول bye bye حفوضة ماما. لا شبيك؟ ليش بيني؟ آدم ليش عم تبكي؟ لا خلص حفوضة ماما خلص، قول لها bye bye حفوضة، مو قلنا bye bye حفوضة؟ قدوم انت صرت كبير وحتروح على المدرسة. لا. عيب ماما. لا ماي. لا عيب ماما. لا. شو انت صرت كبير بطل. لا ما صرت بطل. يلا قوم لا تبكي، قوم قوم مامي، كمان اشتري لك هدية حلوة. إذا ما تحط حفوضة اشتري لك، شو اشتري لك؟ شو اشتري لك ماما؟ اوه نشتري لك اياها ماما، سبق دولفين كبير يسبح بالماي. Okay يلا. وهلا قدومي سكت شوي. خلاص مامي؟ خلاص حبيبي؟ ما هسه شيلي اياها هسه. برافو قدومي، خلاص نشيلها. برافو آدم بطل. برافو قدومي. ايه؟ خلص شلناها. لا ما شلناها. شلناها ماما، ما في. لا لا ما شلناها. شلناها حبيبي. لا ما شلناها. نشيلوا اللولو حفودة؟ لا مو. نشيل لولو حفودة؟ لا. لولو بعدها صغيرة، شوفها بعدها صغيرة، هلا تمشي شوي شوي، أما التمام صرت كبير، رح تروح على المدرسة. لا لا. حتروح بالباص مع الأطفال. قدومي يجيب لك قصة؟ إيه. جيب له علاوي قصة، نجيب لماما قصة. مال سيارات. جيب له قصة مال سيارات. بدك قصة فيها سيارات؟ إيه. هات قدومي، هات مامي، هات نشوف القصة. وهاي القصة اللي جبنا لقدومي. يلا هاي ماما قصة حلوة، خد شوف فيها باص. اوه برافو، خد يلا خد اقرا قصة ماما. كلها فيها باص. باص. حلوة القصة قدومي؟ يلا قول أنا بطل، قول أنا بطل. قدومي بطل. خلاص آدم، وهون خلاص احنا طالعين نازلين على الحمام. خلاص ماما، انت مو قلتي أنا بطل وما عاد أبكي؟ يلا تعال ماما، تعال. شو سوي لك؟ شو سوي لك؟ شو سوي لك تفطر؟ شو بدك تفطر؟ حبيبي انت تفطر، انت بدك تفطر. بدي بيجامة. شو بدك؟ بيجامة. لا ماما ما البس بيجامة، هلا احنا بالصيفية تلبس شورت. لا ما بدي، لا لا لا. ليش بدك تلبس بيجامة؟ ليه؟ أوكا. لا ما توقع. لا ماما ما ألعب أوكا. لا ما توقع بالألعاب. تطلع تلعب بالبلندة؟ لا. وين بدك تلعب؟ لسه وين بدك تلعب؟ لا ماما ما في حفاضة. خلاص خذوا ارموا الحفوضة، ارموا الحفوضات كلهم، كلهم الحفوضات رح ترميهم. قدومي نسوي لك عصير؟ يلا يا ماما خذ سوي عصير، يلا خذ سوي لك عصير إلك والعلاوي. خذ الموز، خذ الموز قدومي، قدومي حط الموز، حط الموز ماما، حط لك موز. هيا شو نحط؟ موز، نديرلك عصير كرمال تبورد لانه حر اليوم. okay هون نديرلك عصير بنان ونحطه حليب. اوه برافو. نحطه كمان شوي. يلا هات مامي، هات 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 حبيبي. اوه رح نسوي القدومي احلى عصير. انا حسوي. سوي القدومي احلى عصير. انا. برافو. هوب نحطوها هون. هوب يلا. okay يلا شغلها ماما، شغلها من هون. يلا شيل ايدك ماما، شيلها. اوبا اوبا اوبا. هوب قدومي عم يسوي لنا العصير. حلو قدومي. سوينا القدومي البيض اللي يحبه مع الجبن. انت تحب بيض مع الجبن؟ اهو ماما ايه بيض مع الجبن. وسوينا له كمان القدومي عصير. اوبا. وسوينا العلاوي كمان عصير معه. اوبا. يلا قدومي صحة وهنا. يلا ماما يلا افطر قدومي. okay بطل قدومي. شو ماما؟ يلا هون يا guys جينا نشتري القدومي الهدية اللي وعدناه فيها، لأنه شال الحفوضة وما عاد بيك عليها. تعال قدومي قدومي، يلا روح مكان الألعاب، روح. هدول تعال شوف هدول، تعال. شو بدك؟ شو بدك؟ ها بدك هاي تريليلا، تريليلا هاي اللي قلنا لك عليها، هاي كمان. علاوي شو؟ ماما شوفي المسبح، شوفي حتى علاوي بده مسبح. شو ناخذه مسبح هاد؟ علاوي كأنه هذا صغير، فوق ماما، كأنه هذا صغير علي. شو؟ والله ماما. وهذا كمان أطفال صغار. لا هاي مال بنوتة، مال بنوتة ماما. هاي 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 حلو. هذا حلو بالقطة، هذا حلو كمان كبير، هذا كبير. يلا ماما هذا حلو، حلو هذا، هذا تبع الماي. اي مال ماي. وهذا كمان، هذا هذا شو هذا؟ هذا كمان، هذا تبع فقاعات. ايه. شو قدومي بدك هاي؟ يلا خذها، يلا يلا آدم، آدم آدم، يلا شوف الألعاب. شنو هاد؟ لوبة، هي لوبة، هي لوبة. هاد شنو هاد؟ هذا القدومي. كركديلو. هذا القدومي. قدومي يحب الكركديلو. هاي هدية الدومي. قدومي ليش اشتريتي هاد؟ ليش؟ ليش؟ لأنك شلت الحفوضة؟ شفت؟ لأنك شلت الحفوضة؟ خلاص هلا آدم ما بقى عرف شو ياخذ، مو؟ هلا آدم ما بقى عرف شو ياخذ. قدومي هذا كمان حلو، هذا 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 حلو، هذا حلو. شفتها؟ ما كمان هذا. هذا شو هذا؟ هذا خفاش، خفاش هذا. قدومي شنو هي؟ سمكة ايش؟ إيه سمكة القرش هي. حلوة سمكة القرش. وهاي شنو هاي؟ عن جد هاي شنو؟ هاي شنو علاوي؟ عن جد شو هاي؟ شو هاي يا ابو علي؟ شو هاي؟ هاي نشوفها. والله ما شو هاي؟ عرفت ما شو بعرف. بداخلها. متى بالي خطأ؟ شنو هاي علاوي؟ متى بالي خطأ؟ وهاد كمان. ها علا، ها قدومي، علاوي انا كمان. ها قدومي شو رح تاخذ؟ ها؟ ماما اشيك احلى فاطمة. شو؟ احلى. هذا ديناصور يمشي على الليل. يو شوف لي هاي الديناصور ايش قد حلو. ديناصور كبير قدومي. شوف ديناصور كبير هاد. حتى السيارات فيه. حتى في سيارات، سيارات، حتى في سيارات ماما. ماما شوف. يلا قدومي بدنا نروح، يلا يلا تأخرنا. نعم. شو علاوي؟ حتى علي، حتى هذا انا لفته. فزعتني. لا لا تروح عند لولو، تفزع على لولو. لا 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 تروح عند لولو. شو هي اللي بدك؟ يلا هدول كلهم. هات، هاي كلهم وحدة. ماما كلهم. هاي لقدومي. هدول. وشو كمان؟ لا قدومي مو اثنين، خلص خدنا وحدة، مو اثنين، بس وحدة. بده اثنين قدومي، اثنين من هدول. قدومي بس وحدة، شوف لك لعبة ثانية. بس خذ وحدة هي وشوف لك لعبة ثانية، هاي okay؟ قدومي، هاي عجبتك؟ هاي قدومي كمان، خذ هاي. عجبتك الدومة هاي؟ وهي لقدومي كمان. هذا كركديلو. ايه. ها؟ وهي شو اسمها هاي؟ هاي شو اسمها؟ ايش؟ قريش. قدومي هذا يسوي فقاعات. هذا العب فيه بالبرندة، بالمسبح. okay؟ لا شوف مي. شو؟ مي. تكب عليه مي؟ لا هذا يسوي فقاعات. وهي شو علاوي؟ علاوي بده هاي، شنو هاي؟ شو عن جد شو هاي؟ والله ما شو هاي بعرف. علاوي؟ شو فايدتها؟ عن جد ابراهيم شو هاي؟ ما بعرف. حلوة. ياي هذا يفزع. يعني هذا شو فائدته؟ شو تلعب فيه؟ شو تسوي فيه؟ انا محدي. وهاي أصغر عجانة بالعالم، وهاي أصغر خلاط في العالم. شو هالخلاط قديش؟ خلاط عن جد. علاوي علاوي تعال شوف الخلاط. شوف. اوه اسرع خلاط. وشوف هاد، شوف هاي عجانة، وهي فرقعة بوشار. شو هاي فرقعة بوشار؟ ما فيني. هاي لازم ناخده من لولو. هاي لازم ناخده اللولو هاي، وناخده لها هاي ايه عجانة، وناخده لها هاي الخلاط. خلاط تسوي فيها اكلاتها. قول قدومي. ادم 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 قول لي سووا لي اشتراك. وشو؟ ايوه شو كمان؟ شو كمان؟ قدوم يقولكم سووا لي اشتراك، سووا لي like، وخلوا لي تعليق على الهدايا اللي خديت، حلوين ولا لا؟ قدومي اخذ هاي، واخذ هاي، واخذ هاي للفقاعات، واخذ كركديلو.